symptoms of the chest. والsymptoms of the chest عددهم 10 لكنهم اسهل بكتير من الكارديولوجي، اسهل والله. السيمتومز 10 هنحفظهم ازاي؟ هنكتب كلمة chest بلس 3 C's بلس 2 B's. كلمة chest بقصد بيها افكها بكف hemolysis expectoration. اس دي shortness of breath اللي هي يعني قدامها كلمة ايه؟ dyspnea، مش عارفاكوا دي. المرة اللي بعدها تي بقى تزييق يعني wheezes. 3 C's اللي هم cyanosis constitutional manifestation وsystemic venous condition. بعد كده 2 B's اللي هم pain pressure manifestation. دول 10 حاجات اللي هم محصلة symptoms of the chest. هتحفظهم ليه؟ عشان انت بتاخد history طبعا لازم هتسأل عليهم كلهم. لو لقيت حاجات بوزيتيف اكيد هتعمل لها analysis، حاجات نيجاتيف لازم تنونها. مهم انك تقول نو كذا، ده مرات يا دكتور كلمة نو كذا اهم من كلمة يس كذا. وشيت البطنة المحترم كله نونوة، وكل ما تقول نو اكتر كل ما تكون شاطر اكتر، مش كده ولا ايه؟ يعني ما تيجي على مريض الشيست مثلا والاقي الطالب الشاطر يقول لي نو symptoms of systemic venous congestion، يعني غالبا يعني ما عندوش قرب المناسب. لما يجي واحد تاني على سيمتو على مريض الشيست يقول لي نو constitutional manifestation، ما فيش تي بي، ما عندوش انفكشن، ما عندوش حاجه من الحاجات الرهيبه اللي معاها توكسينيا وهكذا. يبقى دايما كلمه نو كلمه ما نطنشهاش، مهمه. ده ساعات كلمه نو كذا اهم من كلمه طبعا يس كذا. ماشي الحل؟ طب يا دكتور لو في اي حاجه من دول موجوده بوزيتيف لازم نعمل لها ايه؟ اناليسيس. في 8 حاجات ثابتين، مين فاكر؟ 8 حاجات. onset cause duration association what increase what decrease effect of treatment والله ده effect. ماشي. طب لو عنده chest pain نفس ال8 وازود عليهم سايت وراديشن وكاركتر. حلو الكلام ده ماشي زي ما هو. بس هاجي في التشيست بقى في السيمبلز بتاعت التشيست بزود 3 حاجات كده. دي بس في التشيست يعني اسمهم 3 فاريشن اللي هم كلمة diurnal variation وكلمة seasonal variation وكلمة postural variation. يعني هو عنده مثلا كحة وبلغم مثلا يعني، فانت تيجي تقول له طب ده الصبح ولا بالليل اكتر؟ طيب ده في الصيف ولا في الشتاء، ربيع ولا خريف؟ طيب ليها وضع معين؟ طيب هي كلمة diurnal variation فارقة معانا، فارقة جدا. عارفين الناس مثلا برونكال ازمة فجرية او الصبح، عارفين كمان الناس اللي عندهم سابيراتيف لانج سندروم او كرونيك برونكايتس طول الليل عمالين يجمعوا في بلغم، فيصحى الصبح كمية البلغم ايه؟ بتبقى كبيرة جدا. يقول لك دايما الصبحية. في واحد تاني يقول لك لا يا دكتور انا الصبح بصحى كويس جدا واروح شغلي كويس جدا، ارجع من الشغل بقى يجي لي كحه وتزييق في صدري وكرشه نفس. ده عنده ايه؟ ويوم الاجازه ما يحصليش حاجه، عنده اوكيوبيشنال لانج ديزيز. ليه؟ لانه الصبح كويس، اخر النهار بعد الشغل، ويوم الاجازه ما عندوش، يبقى ده بيحصل بالليل. طب واحد تاني عنده كحه وبلغم ليل نهار دوت انفكشن، ده عنده اكيوت انفكشن، فبالتالي تلاقي الكحه والبلغم مستمره طول الليل والنهار. طب السيزون فارق معاك؟ بعد ما البرونكال ازمه مشهوره جدا امتى؟ في الخريف. طيب الكورونيك برونكايتس والنمونيا والانفلونزا دول اصلا اكتر في فصل الشتاء، عشان كده مهم قوي. طيب هل البوسترال فاريشن فارق معاك؟ طبعا عشان نعرف هل هو سابيراتيف لانج سندروم ولا لا. وكمان لو هو سابيراتيف لانج سندروم عايز اعرف هو لانج ابسس يمين ولا شمال ولا عنده برونكيكتس. تمام. لو فرضا المريض بتاعي عنده هيموفيز او اكسبكتوريشن، مش دي حاجات بتخرج من جسمه؟ طالما دي حاجات اكسكريتا
بتخرج من جسمه لازم نعمل لها more analysis for any excreta. لازم تسأل عن الاماونت والكالر والاودر. اماونت وكالر واودر. ليه بقى اماونت وكالر واودر علشان الكمية. هي فرق معاكم الكمية؟ فرق طبعا الكمية كبيرة سابيرة اللانج سندروم. الكالر اصفر يعني بيرلنت سابيرة اللانج سندروم. الريحة وحشة يبقى سابيرة اللانج سندروم. يبقى دي حاجات ديتيلز اكتر اذا كان عندنا اكسكريتا هيموبتس او اكسبكتوريشن طالعة من جسمه. يبقى دي الخريطة اللي احنا نمشي عليها. بصوا بقى يا جماعة، احنا عايزين نعمل ايه بقى؟ عايزين نمسك حاجة من دول ونشوف هي موجودة مع مين وبنسأل عليها ازاي، وهي اهم الاسئلة اللي ممكن تتسأل عليها اورال او ريتن او حتى كلينيكال، ونبدأ نجاوب عليها ان شاء الله. دي الخطة بقى اللي احنا عايزين نعملها النهاردة. اولا كلمة كف. مين مريض اللي تشست اللي عنده كف؟ يا دكتور السؤال مش كده. مين مريض اللي تشست اللي ما عندوش كف؟ ده هو كل مرضى اللي تشست تقريبا عندهم ايه؟ هي الشكوى الرئيسية هي كحة. طب وهي دي حاجة بتفرحنا ولا بتزعلنا؟ لا طبعا بتزعلنا جدا. يعني لما اقول لك هو السيمتوم مشتركه في كل حاجه صراحه يبقى السيمتوم مش مهمه، بس هي مهمه. عشان كده هقول لكم حاجه احنا نخليها مهمه ازاي؟ اهم كلمه في الاناليسيس اوف كاف تخيلوا هي كلمه اسوسيشنز. انت عندك كحه، طب معاها ايه؟ معاها تدري زيها اللي عنده اوبستراكتيف اير واي ديزيز. انت عندك كحه، طب معاها ايه؟ معاها يا دكتور كمية بلغم كبيرة وريحتها وحشة وبتزيد لما مايل لقدام. انت عندك سابيرة اللانج سندروم. انت عندك كحة، طب معاها ايه؟ معاها يا دكتور سخونية وعرق بالليل ومش قادر ومش ماليش نفسي اكل وعمال اخد. ده عنده تي بي. يبقى الاسوشيتد سيمبتومز مع الكحة هي اهم من كلمة كف لوحدها. عندي 3 اسئلة. في سؤال كده كلام فاضي يقول لك كاركترز اوف كف، وده اكتر اطفال يعني. كاركترز اوف كف في 4 انواع. في حاجة اسمها براسي كف، وفي بوفاين كف، وفي باركين كف، وفي باروكسيزمال كف. براسي كف كحة برنة معاها ميتاليك ساوند. كحة برنة اسمها براسي كف. هذه البراسي كاف يا دكتور تحصل مع مين؟ براسي كاف تحصل مع التراكيال ديزيزز. مثلا تراكيايتس او تراكيال كومبريشن ولا حاجة. دي تؤدي الى ميتاليك ساوند كده. يبقى اسمها ايه؟ يبقى اسمها براسي كاف. طيب بوفاين كاف. بوفاين صوت هولو صوت تخيل كده شوية. ودايما ده بيحصل مع اللارينجيال ديزيز. حتى في الاطفال بيسموه كروب. ده الواد بيكح كده كحه ناشفه. وساعات تحصل لنا مع اللارينجايتس او اي اريتيشن للليفت ريكارنت لارينجيال نيرف. دايما تعمل حاجه اسمها ايه؟ تعمل حركه اسمها او تعمل صوت كده يبقى هولو شويه. ده اسمه بوفاين كاف. في باركنج كاف ده تمثيل، ده هيستيريكال. باركنج يعني عامله زي نباح الكلب. واحد بيمثل يعني هو بيكح قوي. فدي بنسميها باركنج. وغالبا هو عايز يعلي صوته بس عشان يعرف الناس اللي حواليه. باروكسيزمال بتيجي ان اتاك. بتيجي في نوبات. وهذه الباروكسيزمال زي البرونكيال ازمه وزي الووبنج كاف اللي هو السعال الديكي. يبقى براسي كاف كحه برنه مع مين؟ طيب بعد كده في بوفاين كاف مع اللارينجيال ديزيزز. بعد كده باركين كاف دي هيستيريكال. بعد كده باروكسيزمال زي الووبين كاف والبرونكيال ازمه. السؤال الاهم وده سؤال اورال مشهور جدا. يجي في الاورال يقول لك ايه هي اسباب الكرونيك كاف. قبل ما اقول ايه هي اسباب الكرونيك كاف انا عندي سؤال اهم. هو يعني ايه كرونيك كاف اصلا؟ يعني ايه كرونيك؟ ما معنى كلمة كرونيك؟ هتقول لي يعني مزمن. ما هو يعني ايه مزمن برضه؟ يعني هل ليها وقت معين؟ هل ليها ديوريشن معين؟ تخيلوا كل سيستم الكورونيستي بتاعته بتختلف على حسب اشهر مرض فيه. يعني ان شاء الله ان النهارده بنتكلم اشهر مرض كورونيك برونكايتس وسي او بي دي، فاحنا نقول الاكيوت والكرونيك على حسب السي او بي دي. ان شاء الله لما ناخد النيورولوجي
عندنا من اشهر الامراض الهيموفيليجيا طبعا في النيورولوجي، فالانصت بتاعتها بنقسمها على حسب الهيموفيليجيا، والسيستم كله بيمشي كده. عايز تقول ايه؟ كلمة اسمع دي وما تتخضش، كلمة كرونيك كاف عشان اقول عليها كرونيك كاف لازم تقعد 3 شهور متتالية كل يوم او معظم الايام لمدة 2 متتالية. حد فاهم حاجة؟ 3 شهور متتالية لمدة ايه؟ لمدة 2 تو سكسيسيف ييرز. ده ليه الكلام ده يا ولاد؟ ليه؟ عشان the commonest cause of chronic cough هو chronic bronchitis. فهمت حاجة ولا لا؟ يبقى انت مريض اللي تشيست ده تقول عنده chronic cough 3 شهور 2 طبعا 3 شهور 5 سنين 10 سنين خلاص ده كله هو طالما اكتر من 3 شهور فاكتر من 2 يبقى دوت اسمه كرونيك كاف. فهمتوا المعنى ولا لا؟ اصل الغلطه الوحشه بتاعتكم ايه؟ انتوا تيجوا في الشتاء واحد حصل له دور برد كده وبعديها اكيوت برونكايتس قعد اسبوعين، يجي في الاسبوع الثالث يا دكتور انا عندي كرونيك كاف انا بكح بقالي 3 اسابيع. اقول له العب يوم العب بعيد يوم انت لسه 3 اسابيع. ده لو قال لي شهرين اقول له العب بعيد، لو قال لي 3 شهور الا يوم اقول له العب بعيد يوم. ما هو خلاص بقى، ما هو الديفينيشن بقى ايه؟ انتوا فهمتوني ولا كالعاده؟ والله متتالية دي يعني لو جاب 1 في النص فراغ ما ينفعش. يعني شوف بشخصها باثر راجع ازاي؟ اقول له انت اخبار السنين اللي فاتت ايه؟ هي كده. طيب شوف بعد اللي انا قلته ده كله بقى، بعد كل اللي انا قلته ده تيجي انت في الاورال الدكتور يقول لك ايه؟ يا ابني قول لي ايه اللي يعمل كرونيك كاف؟ وقال انت تقول له حاجه قبل الكرونيك برونكايتس، نعمل فيك ايه ساعتها؟ لما اقول لك كرونيك كاف اول كلمه تتقال مين؟ كرونيك برونكايتس، والسبب المباشر بتاعها طبعا هو التدخين. مين تاني عندهم كده؟ التي بي يعمل كرونيك برونكايتس، يعمل كرونيك كاف. السابيوراتيف لانج سندروم برونكيتس ولانج اسيد، ما هو اكيد يعني مش هيطلع البلغم ده كده لوحده، ما هو لازم يقعد يكح، هو عنده كاف واكسبكتوريشن. اللي عندهم اوكيوبيشنال لانج ديزيز نيوموكونيوزس، اللي عندهم برونكوجينيك كارسنوما ومهمله ومحدش شخصها ولا عالجها، ما هو عندهم برضه كرونيك كاف. بصوا بقى ممكن يبقى سبب الكرونيك كاف مش في التشيست خالص. واحد عمال يكح يروح لدكاتره صدر ويعمل اشعه ويعمل تحاليل وياخد مضادات حيويه وما يخفش. اذا كان السبب بره التشيست، وده بيحصل مع حاجتين، يحصل مع الكرونيك ساينوسايتس. لو حد عنده هنا كرونيك ساينوسايتس مش بتعمل بوست نيزل دريب، لما تعمل البوست نيزل دريب هتنزل على البرونكيال تري فيعمل ايه؟ يكح. هتنزل وهو يكح، وبعدين يروح لدكتور الصدر فيسمع صدره ما عندكش حاجه يعمل اشعه. طب خد الانتي بايوتيك لغايه لما نكتشف عنده صداع والمكان الجيوب الانفيه فيها تندرنس وعنده نيزل بلوك، وساعات يبقى عنده هاليتوز كده بس ريحه وحشه احيانا. فهذه هنبدا نقول ايه بقى؟ ده عنده كرونيك ساينوسايتس، لازم نبدا نديله العلاج بتاعه مظبوط لمده 2 أسبوع متتاليين يبدا يتحسن تماما. الحاجه برضو الثانيه اللي هي اكسترا ثوراتيك وتعمل كده وبقت مشهوره اليومين دول قوي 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 يا جماعه، الجيرد. عارفين جيرد؟ جاستروسوجينال فلاكس ديزيز، الحموضه. واحد يبقى عنده حموضه كده وحرقان، ممكن الارتجاع ده يرجع على البرونكيال تري، ولو رجع على البرونكيال تري يعمل ايه؟ يعمل لها ايريتيشن، ولما يعمل لها ايريتيشن يعمل ايه؟ يعمل كرونيك كاف. وعلى فكره دي مشهوره جدا، مشهوره اليومين دول جدا. تلاقي الناس اللي عندهم جيرد يقعد يجي له كل شويه دراي كاف، عنده كحه باستمرار. يو هاف تو سسبكت طبعا وانس ان انت عالجت الجيرد ده الامور بترجع طبيعيه تماما. السؤال الثالث هنا وده سؤال مهم جدا بتاع كلينيكال complications of chronic cough. ايه رأي حضراتكم واحد عمال يكح السنتين اللي انا بقول لك عليهم دول ولا 3 واحيانا 10 سنين، يعني اكيد يعني من كتر الكح هيحصل له مشاكل. complications of chronic cough بنقسمها الى thoracic واكسترا thoracic. الثوراسيك كومبليكيشنز 5 على مستوى الثوركس. على مستوى الماسل واحد بيكح، ايه اللي يحصل في العضلات؟ ايوه طبعا يحصل ماسل سترين يجي له تشيست بين. تخيل واحد بيكح 3 شهور يا دكتور وبقى له كذا سنه. ممكن 3 شهور ده المينيمم، ممكن يبقى بيكح كل يوم اصلا طول السنه. ايه رايك يعني؟ ايه رايك؟ مش ده يعمل تشيست بين؟ بس قولوا لي بقى تيبيكال تشيست بين ولا اتيبيكال؟
اتيبيكال. هو التيبيكال ده بتاع مين؟ بتاع الانجينا، لكن ده اتيبيكال حتى يبقى ديفيوز ده، والعين اصلا يقول لك يا دكتور انا عندي الم من كتر الكحه، وعارف كده يجي من كل ما يكح يجي له هذا الالم، يبقى دوت مصل سترين. ممكن على فكره يحصل له فراكشر. يا دكتور فراكشر من الكورونيك كاف صعبه شويه، صعبه. اقول لك لا، ما هو مش حضرتك اللي هتكح ويحصل لك فراكشر، دي محتاجه حد عجوز، راجل عجوز او فيميل بوست مينيبوزال، يعني عندهم اوريدي اوستيوبروزس، فبالتالي مع الكحه الشديده ممكن يحصل ايه؟ يحصل هذا الفراكشر. اكيد مش احنا يعني، مش انت يجي لك دور برد وتقعد تكح وتقول انا حصل لي فراكشر، لا ما تجيش. على مستوى البلوره بعض الالفيولاي تفرقع فيها ترابشر وتدخل هواء هنا، لما يدخل هواء في البلوره اسمه ايه؟ نيومو ثوركس. هذا النيومو ثوركس ممكن يكون برضه كومبليكيشن. على مستوى الالفيولاي يحصل لها دايلاتيشن وبعضها يرابشر، دي كلمه اسمها امفيزيما. امفيزيما دايليتد اند اور رابشر الالفيولاي، تحصل مع الكرونيك كف. على مستوى البلاد فيزل كابيلاري ترابشر جوه البرونكال تريك، كابيلاري ترابشر جوه البرونكاي او البرونكيول تؤدي الى هيموفيلز. يلا قولوا لي 5 حاجات من بره لجوه، 5 حاجات من بره لجوه. ها ماسل بين، ها فراكشر ريب، نيومو ثوركس، امفيزيما، هيموفيلز، وال5 ثوراسيك كومبليكيشنز اوف كورونيك كاف. طيب اكسترا ثوراسيك في حاجات فوق وفي حاجات تحت يحصل له الكثير من الهيرنيا والبرولات. عارفين الهيرنيا؟ هيرنيا يحصل له انجوينال هيرنيا، امبليكال هيرنيا. هنشوف حالات كده حتى ان شاء الله السنه الجايه في الجراحه، يقول لك ده بيشرب سجاير فكح كتير، فالكحه كتير زودت الانترا ابدومينال والانترا بيلفيك بريشر، فعشان كده بيحصل لهم هيرنيا. يحصل برولات في سقوط، يحصل ريكتال برولات او فيميل مثلا فاجينال او يوتراين برولات من كتر الستريننج وانكريزنج الانترا ابدومينال والانترا بيلفيك بريشر. طيب فوق بقى، فوق ممكن يحصل سب اراكينويد هيموريدج. ليه؟ واحد عنده مثلا انيوريزم، سيريبرال انيوريزم، فكحه جديده زودت الانترا كرينال تنشن، ايه اللي حصل؟ حصل رابشر. هذا الرابشر ربما يكون قاتل، يعمل سب اراكينويد هيموريدج. يحصل سب كونجكتيفال هيموريدج، ويحصل بافي ايلت. سب كونجكتيفال هيموريدج تلاقي فيه شويه كابيلاري كده في الكونجكتيفا من كتر الستريننج رابشر. حتى ممكن ايه يحصل بافي ايلت، ليه؟ ديليكت كابيلاري رابشر وتعمل اديمه، تعمل بافي ايلت. دي مشهوره جدا. تعرف الناس اللي قاعدين يحششوا طول الليل يناموا الصبح كده وانت تبص على عينيهم كده، تبص على عينيهم ده عينه حمراء، عينه حمراء ليه؟ في كابيلاري رابشر من كتر الكحه. كذلك يحصل لهم بافي ايلت، الكابيلاري رابشر فعملت ميه في الجبن كده، فدي اسمها بافي ايلت. في الصفحه رقم 9 تحت كده في حته فاضيه هنكتب فيها حاجه، differential diagnosis of puffy eyelid. differential diagnosis of puffy eyelid. على فكرة انا لو سبتكم تتكلموا هتقولوا كل حاجة، بس انا مش عايز كده، انا عايز الترتيب، اللور ايلت. وش بصوا يا جماعه، دايما لما اقول لك بافي ايلت انا المقصود بيها اللور ايلت، دايما هي الاكثر يعني. الابر ايلت دي هتظروفها، لكن دايما اقول لك ايه، بص رد كده، بص ركز معايا في الاجابه. لما يجي حد يقول لك ايه ذا كومنست كوز اوف بافي ايلت، وش على طول اكتب كده كورونيك كف. واظني اكبر دليل على كده هو انا بشرح البافي ايلت دي مع الكف مع التشست، مفهومه؟ تاني حاجه رينال هارت، رينال دي تشمل نفريتك ونفروتك. ثالث حاجة allergic edema اسمها angioneurotic. 4 ميكسيديما. 5 superior vena cava obstruction. 4 كانت ميكسيديما، 5 superior vena cava obstruction.
6 تروماتيك، 7 انفلاماتوري، 8 بوزيشنال. البوزيشنال يعني ايه؟ حد نام على وشه لفترة طويلة. من الأخطاء الكومن جدا في العيادات، دكتور أطفال الأم جايبة بنتها، فالبنت دي مشكلتها ان عينيها مورمه، فقلت له الدكتور الصبح يا دكتور كل يوم عينيها مورمه، فالدكتور ما يعرفش غير نفروتك ونفرتك، يقول لها نعمل لها تحليل بول ونعمل لها سونار وناخد عينه من الكلى عشان تتعالج بكورتيزول، دي عندها نفروتك سندروم. طبعا تسيبه وتمشي تروح لدكتور تاني. الدكتور التاني يعمل حاجه بسيطه جدا، يسال البنت انت عندك كام سنه؟ تقول له 11 سنه. يقول لها انت بتنامي الساعه كام؟ تقول لها في اجازه بقى يا دكتور بنام الساعه 12 الساعه 1. تقول لها طب بتصحي الساعه كام؟ بتصحي الساعه كام؟ بصحى الساعة 4 الساعة 5. يقول لها الفجر؟ تقول له لا يا دكتور العصر يا دكتور. يعني بتنام لها حوالي ايه 13 14 15 ساعة. يقول لها طب شاطرة بتحبي تنامي ازاي؟ بحب انام على وشي يا دكتور. يقول لها خدي بنتك زي الفل. هو ايه اللي حصل؟ هي البنت بتنام على وشها، فبديهي جدا لو كان واحدة مقتولة كده 15 ساعة على وشها يعني فاكيد هتلاقي الإديمة بتتجمع هنا، يحصل باقي ايلة دي اسمها بوزيشنال. نمرة 9 بس دي ما تقولوهاش يعني غير في الاخر خالص، حاجة اسمها disturbed sleep rhythm. disturbed لخبطة يعني sleep rhythm، يعني حد نايم كتير او حد مش نايم، سواء كان كده او كده ممكن تلاقي عين ورمة شوية. طبعا انا بغض منكم في حاجة بصراحة قوي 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 قوي. يجي الدكتور يقول لك ايه differential diagnosis of باقي ايلة، تقول له لا ينفعش يا جماعه، قلنا الترتيب مهم بقى. لما يقول لك باصي يا ريت عشان خاطري قول اول كلمه ايه؟ لازم اول كلمه تقولها هي كلمه كورونيك كاب. مفهومه؟ نعم. هتضغط اول الكلمه مش عايز اقولها دلوقتي، فاقولها طالما اميره سالم فتحت الموضوع. طالما فتحت الموضوع لازم ارد عليها يعني. اولا سلمي على الدكتوره بتاعتك قولي لها علام بيقول لك عيان الكارديولوجي ما ينفعش يحصل له بطء جدا غير بعد ما يموت ب 48 ساعه. هي بتتكلم كده جنرالايز يعني، لكن ما قالتش بطء جدا. ظلمتيها يا دكتور. يعني هي قالت انا سؤالي محدد دلوقتي، هي قالت الكاردياك ايديما تعمل بطء قالت ولا ما قالتش؟ اصلا لو قالت احنا هنعمل ايه؟ يبقى حرامه. ليه بقى؟ هو دلوقتي مش الكاردياك ايديما دي، افهموا مش لازم تكون ديبندنت. هل مريض الكارديولوجي يعرف ينام ثلاث؟ ما يعرفش ينام ثلاث، فمستحيل تحصل ايه؟ باطي ايلت. امتى مريض الكارديولوجي يحصل له باطنة وفايلت؟ امتى؟ بعد ما يموت ب 48 ساعه. ليه؟ لانه يعرف ينام ثلاث. انا بهزر يا بلبع، مش معقول هنشوفه دي بعد ما مات يعني معايا ولا ايه؟ طيب عموما يا جماعه مش هنختلف يعني. اللي هيعمل كل اسباب او الكومبليكيشن اوف كورونيك كاف دي بتتحط النظري في اجابه اي سؤال في التشست معه كورونيك كاف. اي سؤال مع كرونيك كاف لازم تحط كده عنوان اسمه ايه؟ كومبليكيشنز اوف كرونيك كاف مع الكلينيكال بيكتشر. طبعا اشهرهم حاله السي او بي دي والسابيرال لانج سندروم. لازم تقول لي مع الكومبليكيشنز كومبليكيشنز اوف كرونيك كاف، مش عايزه كلام. نيجي لسيمتوم تاني. حد عنده مشكله في كلمه كاف؟ حد عنده سؤال بسرعه؟ ماشي. في سؤال؟ كاف وكوف الاثنين صح. هو صح كوف يعني. طب اعمل ايه يعني؟ طب انا اعمل ايه يعني؟ ما انا قلت لك بقى اللي فيها يا ايمان انا مجهز يعني. اعمل ايه؟ مجهز انا دلوقتي يعني. بس الغلط فين وانا اصلحه والله. انا مش معترض يا جماعه يا باشا. ما هو مريض القلب ده مش هعرف ينام ثلاث، مش عنده الفوميا بيبقى نايم كده، وهي لازم هو الكحه مش كتير. ماشي كلامك ماشي، بس هو مش عنده الكحه الجامده يعني. بس تفهموني وانا متاكد والله. وعلى فكره
البافي ايليس دي بافي ايليس نيفر تو اوكير ان كاردياك بيشنت موجودة في صفحة الإديمة في كتاب الدكتور صلاح إبراهيم. وعلى فكرة ده كتاب انترناشونال، كتاب عالمي يعني، كتاب جامد جدا. كاتب ان الكاردياك إديمة نيفر تو بي بري اوربيتال، مكتوبة كده بالبنط العريض وانا متأكد جدا يعني، انا مش بألف يعني. ماشي ماشي. الايه؟ طبعا الانترستيشال بالمونري فايبروز عمال يعمل اريتيشن للالفيولاي، يبقى عنده كرونيك كاف، هناخده ان شاء الله.